اللي عنده المشكل ديال ال guidon، كتكون غادي كتحس بال guidon قاصح، ولا كيبغي يجرك، ولا كتبغي تطلق يديك ما كتقدرش. هذا المشكل راه كيديرو هاد الرولمات هادو. باش بغيت تعاود هاد الرولمات راه ساهلة. غنجيو لهنايا، كتكون وحدة الفوق وحدة لتحت. الكبيرة كيكونو جوج، رولمة صغيرة ورولمة كبيرة. الرولمة الكبيرة كتكون من التحت، والرولمة الصغيرة كتكون من الفوق. بحال دابا نشوفو هاد البيات هادو، شوف هاد البيات كي دايرين، هادو مع مدة كيتهرسو. وجه الغسيل والماء، هادي طاير اللي كيبان لكم هنا، ايا هما طايرين تيكونوا مهرسين كيتهرسو. هذا هو اللي كيخلي المشكل ديال ال guidon تيكون قاصح، ولا تيبدا يلعب بك ال guidon، ولا كتبغي تطلق يديك وما كتقدرش. هاد البيات دابا مشاو، يعني اش خصنا نديرو؟ غادي نجبدو هاد forge. اللي عنده هاد المشكل بغا يعاودو، حتى هادو كيما كيبان لكم هنا هما طايرين تيكونوا مهرسين، مع المدة راه كيطيرو كيتهرسو. تنمشيو نشريو وحدين بحال هادو 15 درهم، تيديرو 15 درهم، تنجيبوهم. طريقة التركاب ديالهم راه ساهلة ما فيهاش شي صعوبة، باش الا كنتي غتركبو من راسك. تنعاونوها بشوية ديال la graisse، تندير شوية ديال la graisse. طريقة التركاب ديالهم هي هادي، الطريقة راه ساهلة ما فيهاش شي صعوبة. تلقى الرولمة الكبيرة كتكون لتحت، الرولمة الكبيرة كتكون من التحت، بهاد الطريقة كتركب، عندك تقلبها. كنجيو عاوتاني لفوق لهنا، شنو غنديرو؟ غادي نجيبو ديك الرولمة الصغيرة هادي، نديرو لها واحد شوية ديال la graisse، نحطوها هكا. الطريقة راه ساهلة. باش اللي عنده هذا المشكل ديال ال guidon، كنرجع هادشي كيما حيدتيه كيما ركبو. هاد الساقية اللي كتكون هنا ال frein، غادي نخشيوها نرجعوها كيما كانت بهاد الطريقة. نجيبو عاوتاني هادي تيكون فيها ال filetage، كنزيرو، نجيو لهنا عاوتاني كنركبو هذا، كنزيروه وتنرجعو هاد ال forge ديالنا بلاصتو، وراه ما غاديش يبقى عندك هذا المشكل ان شاء الله. ديال الطريقة ديالو.